استخدمي قطرات فقط من هذا الزيت واستيقظي ببشرة أصغر ب20 سنة. الزيت السحري المكافح للشيخوخة، مضاد للتجاعيد، لبشرة شابة خالية من البقع، خالية من التجاعيد. كما أن هذا الزيت يقفل المسام. أفضل زيت مضاد للشيخوخة مصنوع بالكولاجين الطبيعي. الجزر غني بالفيتامين سي وبمضادات الأكسدة التي تجعل البشرة تشع بالنضارة ومشرقة. الجزر ضد التجاعيد، يقفل المسام المفتوحة، يفتح البشرة أيضا. وابشري الجزر، بعد ذلك استخلصي العصير منه. إنها وصفات منزلية، علاجات طبيعية تزيل التجاعيد، مكوناتها متوفرة في مطبخك. بعد ذلك في مصفاة قومي بتصفية المزيج لتحصلي على عصير الجزر بنفس طريقتي في الفيديو. تحصلنا على عصير الجزر. ضعي كوب من الجزر في وعاء. بعد ذلك أضيفي إليه زيت الزيتون. زيت الزيتون مضاد للأكسدة، يكافح التجاعيد ويمسحها، يقفل المسام، يعالج حب الشباب، يعالج البثور. كما أنه يزيل الخطوط التعبيرية من الوجه، يحفز إنتاج الكولاجين تحت الجلد، يعيد ترميم نسيج خلايا البشرة. 4 ملاعق كبيرة من زيت الزيتون. أضيفي أيضا 2 ملاعق من زيت اللوز، غني بالفيتامين ه وغني بالفيتامينات التي تجدد خلايا الوجه. يمكنك إضافة زيت الفيتامين ه لأنه مادة حافظة، يجعل هذا السيروم فعال لمدة طويلة. اخلطي جيدا ثم ضعي المزيج في قنينة. هذا المزيج صالح للاستعمال أسبوع، ضعيه داخل الثلاجة. طريقة استعماله: نظفي البشرة جيدا ثم رشيه، طبقيه على الوجه والرقبة، واستعملي طريقة المساج بأطراف الأصابع من الأسفل إلى الأعلى بعكس اتجاه الجاذبية من أجل تنشيط الدورة الدموية وتحفيز إنتاج الكولاجين في الوجه. اتركي الوصفة على الوجه لمدة دقائق. بعد ذلك اغسلي البشرة بالماء الفاتر، ثم أعيدي غسل الوجه بالماء البارد، ثم رطبي البشرة. استعملي هذا السيروم على الوجه يوميا في المساء، سوف يجعل البشرة مرطبة، يرطب الوجه، يقفل المسام، يعزز إنتاج الكولاجين، يجعل البشرة مشرقة، يفتح لون الوجه، صالح لكل أنواع البشرات.